بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى وبركاته. فيديو جديد عليكم سعيد، يا رب كل أيامكم تكون عيد. النهاردة إن شاء الله تبارك وتعالى الجزء الثاني من الكفتة أم رز ولحمة، الكفتة الحمراء اللي كلنا عارفينها في بيوتنا المصرية. نسمي الله تبارك وتعالى ونجيب حلة ونحطها على النار. يا غالية الحلة فيها معلقتين من الكبار من الزبدة أو شوية من الزيت بمقدار ربع كوباية زيت، ومعايا كمان راس من الثوم كامله بقشرها وبفرمها وبحطها في الحله زي ما حضرتك شايفه يا ست الكل. ونبدا يا معسله نحمر فيه لحد ما يصفر معايا. اوعي تحرقي الثوم يا غاليه. ومعايا كمان يا ست الكل كيلو من الطماطم اللي احنا مفرزينها مع بعض في الفريزر. نبدا نضربها في الخلاط زي ما حضرتك شايفه كده، وانزل بيها على طول على الحله اللي فيها الثوم بتاعي. حبايب قلبي، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وقراءة القرآن الحكيم ولو آية واحدة في اليوم، وتدبرها وفهمها والعمل بها على مراد الله تبارك وتعالى. نستنى يا ست الكل على الطماطم بتاعتنا لحد ما تتسبك، وبعدين نضيف لها التوابل بتاعتنا اللي هنشوفها مع بعضنا. وادي كل الكمية بتاعت الكفتة. طبعا هتلاقوا الفيديو السابق على ده الجزء الأول، هسيبه لكم في أول تعليق مثبت إن شاء الله تبارك وتعالى. ببدأ أضيف يا ست الكل معلقة كبيرة من الملح أو معلقة صغيرة حسب ما حضرتك بتحبي الملح بتاعك. ومعايا كمان يا معسلة نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود المطحون، وبنقلب فيه كويس زي ما حضرتك شايفة كده. وزي ما قلنا طبعا بنسيبها تتسبك. دي كانت معايا حتة من اللية كانت في قلب اللحمة، أنا طبعا مرضتش أرميها. دي طبعا بتدي طعم حلو جدا جدا للتسبيكة اللي أنا بعملها. بعد كده يا ست الكل بنزل بنص لتر من المية من الحنفية عادي جدا، وبقلب كويس جدا زي ما حضرتك شايفة كده. طبعا يا ست الكل لو حضرتك عايزه تضيفي اي توابل تانية بتحبيها ضيفيها براحتك خالص. ممكن تحطي كمان نص معلقه صغيره من الكزبره المطحونه الناشفه. ببدا يا ست الكل بجيب طاسه نظيفه تيفال زي ما حضرتك شايفه كده، او ممكن ألمونيا او اي نوع، وبنزل فيها بزيت نظيف يكون ريحته حلوه ما تكونش ليه ريحه وحشه. طبعا الطاسه دي انا كنت مخبيها من البنات، دي اللي بعمل بيها كل الفيديوهات بتاعتي لانهم بصراحه مبوظين لي كل الطاسات اللي عندي ومستخدمينها كلها. بنصحك تخلي لك دايما طاسه بتحبيها تعملي فيها الاكلات اللي حضرتك بتحبيها على طول. دي طبعا الكميه بتاعتي كلها اهيت. ببدا طبعا افضي الصوابع زي ما حضرتك شايفه كده. بحط الصوابع يا ست الكل على قد الطاسه ما تاخد، وحاسبي ايديك يا غاليه علشان خاطر طبعا الزيت هنا سخن جدا جدا موهوج علشان ما تتلسعيش يا ست الكل. بعد مده بوري لحضرتك اهوت بعد مثلا حوالي 3 دقايق ولا حاجه ببدا ان انا اقلب صوابع الكفته في قلب الزيت علشان اقلب اللي ما استواش من تحت اطلعه فوق، وياخد الصوابع كلها تاخد نفس التحميره. بسم الله ما شاء الله التحمير زي الفل جميل اهو. لو عجب حضراتكم لحد هنا الشكل ما تنسونيش بالاشتراك واللايك والشير وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لحضراتكم كل جديد ان شاء الله تبارك وتعالى. ببدأ ان انا اطلع الصوابع اللي استوت خالص من فوق ومن تحت. شوفي يا ست الكل بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، احلى كفتة معمولة في البيت والله العظيم كان طعمها حكاية، احلى من الكفتة اللي احنا عاملينها بره. جميلة جدا جدا جدا. اتبع الخطوات اللي في الفيديو الاولاني الجزء الاول، زي ما قلت لحضرتك هسيب لك الشرح كله في الجزء الاول في التعليق المثبت بتاع الفيديو اللي انا بتكلم فيه ده. بسم الله ما شاء الله على الكفتة. هخلص كل الكمية اللي معايا اهيت. دي الكمية التانية من الكفتة بدأت احطها. لو حضرتك ملاحظة يا ست الكل ان الكفتة بتاعتي في نفس الزيت حطيتها لتاني مرة والزيت ابيض ونضيف زي الفل. ليه؟ لان مش معلية العين قوي قوي تحت النار. بص يا ست الكل مستوية من بره وطرية وجميلة من جوه، ولسه كمان لما هتنزل في قلب الزيت، لما تنزل ان شاء الله في قلب الدمعة او الصوص اللي احنا عاملينه. طبعا خلصت الكمية كلها وبدأت انزلها في الحلة بتاعتي. هسيبها تغلي حوالي نص ساعة. هقلبها مرة بس وكمان مرة بعدها بربع ساعة، وبعد نص ساعة ان شاء الله تبارك وتعالى اجي مع حضراتكم واشوفها عاملة ازاي. شوفي بسم الله ما شاء الله. ببدأ اجيب البولة او الطاجن او الطبق اللي هفضي فيه.
جميله جدا بسم الله ما شاء الله. طبعا البوله دي كانت بتاعه الشوربه، دي قديمه جدا، كنت شارياها، كانت بتيجي مع اللطقم بتاعه زمان. طبعا حبايبي واخواتي اللي من سني عارفين ان البوله دي كانت بتيجي زمان مع اطقم الصيني، الناس اللي من سني طبعا عارفينها. وببدا املاها كده، وطعمها كان تحفه وكان حكايه، وبسم الله ما شاء الله لا نفشت ولا فكت ولا اتحرقت، وكان طعمها احلى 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 حاجه. لو عجبكم الفيديو اعملوها بنفس الطريقه دي، واكتبوا لي في التعليقات انها عجبتكم. والسلام عليكم ورحمه الله تبارك وتعالى وبركاته.